الله يا نور. نور يا جماعة مثل ما انتم شايفين بلشة حاطة الحمص على النار تتسوي فطور خرافي. يا سلام عليك، هدول علبتين حمص؟ Yes. وهنيك شغال الميكروويف شغله. مسوي الخبز. كفو كفو عليكي والله كفو. وهي شو هي نفتحها هي كمان؟ شو عمري؟ لا تنتين بكفي. تنتين بكفي خلص. وكم رغيف خبز حطيتي؟ رغيفين ونص. كفو نوش العسل والله شكله حتسوي لنا هلا تسقية بسمنة. ما عندنا غير هذا. جايك على الطريق حبي هلا. جاي طلبية خرافية. ايه يا سلام عليكي. ما هو تحطي هدول وبتكفي منها. كفو نوش كفو والله. ايه وهي التوم يا عيني والله خلي الكل يندوخ دوخ هلا. بس التسقية ما بتدوخ مثل الفول. لاحظت؟ التسقية اخف من الفول. ايه مو مثل الفول، الفول اكثر. الفول حبي هذاك يسطح سطح هذا. ميمي طلعي لي النعناع ومخلل وفليفله. هذاك يسطح سطح. سطح يسطح. صح؟ بس ما كثير قمرتهم ها؟ ايه احسن هيك. عادي هلا ايه خلص. هيك احسن. عرفت؟ هيك خلص. كفو عليك. هلا بيصيروا قاسيين بعدين. شوفي شوف شو عم يلعبوا الابطال، عم تقول لهم ادم وليام، ماريتا قايدة ال group اليوم. تعالى ننزل عليهم بالطحينة. على اللبنات يا عيني. يا سلام سلم. شوفوا النغنغة. ايه هاي الطحينة بحبها مع دبس التمر، يا عيني ما اطيبها. وين الملح؟ ما عندنا غير هذا الملح طالعنا من جوا ميمي. في هاي ليكو هاي يكفي. Perfecto. وهاي شوية كمان. ما بعرف انا دغري هيك عم يجي ببالي اشياء، موزة، طحينة، دبس تمر. هلا ماري. هلا ماري. ما عم يفتح open؟ عادي هلا يفتح open. حطيت كمون وحطيت بابريكا حلوة، يا سلام عليكي. حمض الليمون. بس انا بحط ليمون كمان. بدك تحطي ليمون؟ ايه لانه ما عندنا غير هي. حاعصرهم هلا. عندنا ليمون، معقولة ما عندنا غير هدول؟ لقيت هدول. مستحيل مستحيل انه قطع الليمون. بكفي بكفي. بعرف يكفي، بس انا ما بحب البراد ينقصه شيء مشان ما يزعل مني. بابا ما في ليمون والله. لا يا عمري ماما عم تسوي لك اكله خرافية. عملي الغرة هيك، زبطي الغرة. لا بعدين والله ما في ليمون. بدك اكل؟ هلا بس يشوف. يلا. بس يشوف يعني يسوي شيء بيقعد بيقول يلا جيبي الاكل. بصير بده اكل. انا عندي حل، انا برايي، على فكرة كل الاولاد اغلبهم، انا برايي تقوم تغسل. روح غسل وتعال يلا. غسل، صار لك ساعة عم تلعب برا. يلا غسل. هاي عم تعمل الصوص نور. هيك كترتها. بدها لبن. ايه ححط لها. بدها لبن. ها. حط لها اول شيء الليمون. هلا عم نظبط البدوه تبع التسقيه، سموها بدوه، اسمها بدوه. من وين هي البدوه؟ يعني اول مرة بس عندنا بالشام الا البدوه. ايه هو الصوص يعني. الصوص هو بدوه؟ الا بدوه. نظبط البدوه هاي أول مرة تبع بسمع. التسقيه. نظبط البدوه، يلا اعملوا البدوه. ايوه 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 نور يلا. يا سلام عليكي، بس ما حطيتي الثوم. هلا بحطه. يلا بس. إيه؟ هذا هو. لا لا يا قدومي كسرت السيارة؟ Okay، وقعت تحت البسكليت وطلعت فوقها بالبسكليت؟ يلا عادي تعال نصلحها هلا. هلا نصلحها. روح غسل مثل اخوك. انكسرت والله. روح غسل غسل. لا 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 لا. كسرها. كسرها. لا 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 لا. كسرها البطل. هيك كسرتوها؟ حطيتي الثوم؟ يا سلام عليكم. والله أكلة خرافية هي، لبن وطحينة وكمون بابريكا وحمض الليمون. نشوف لك الحمصات شو صار فيهم. ايه عم يغلوا عم يغلوا عم يغلوا. صارت جاهزة يا جماعة. هيك تمام، وبنزيدها شو مرقة الحمص. ما في داعي بدك تزيدي مرقة الحمص. يلا okay. يلا ننكهها بمرقة الحمص. علما علما يعني هي مرقة الحمص نحن مخترعينها، يعني مي مغلية، لأنه هي بتعرفوا بتجي بمواد حافظة. فبنفضي ميتها. بعرف عم بشرح لهم انا، بنفضي ميت هي، نحط الحمصات وبنغليهم بمي حلوة من عنا. يعني مشروع مرقه حمص. تاخذ النكهة يعني. تاخذ نكهة الحمص. شايفين؟ ليكو ها جاهزة. بس اما مرقه سلق فيها الحمص لانه هي نفس اللي بيكونوا سالقين فيها الحمص. نعمل نحط السمنة على النار، حطيها هون جوا احسن. ايوه هي معلقه تاكل سمنه. حطينا معلقتين سمنه. الحمص جاهز نور؟ ها خالص الحمص. ايه ميمي، معلقتين سمن، خلي السمن يلعب لعب. يا سلام عليك يا نور. فقشوا الخبزات تفقيش تفقيش، تفقشوا. كفو. ملح لك اياهم شوي. ما بده. كيف ما بده؟ الخبز ما بده تمليح؟ كيف؟ هو حياخذ الملح من الصوص. okay. قصدي يعني هون مزبط عيار الملح زيادة شوي، لانه في حمص ما فيه. بعرفك انت بتحب المالح. حبي مو بحب المالح، الحمص ما فيه ملح والخبز ما فيه ملح. بس احنا بس بنعدل هي يا عمري. ما هي عم لك يعني معدله هي. معدلتها ايه؟ وين مرقة الحمص؟ يا سلام حط لي عليك. مرقة حمص، وينها؟ بدك مرقة حمص؟ ايوه تمام ميمي، كمان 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 حطي، حطي كمان. ايوه بس بدك مرقة حمص؟ ايه. يلا بسم الله. ها حط لي شوي، بسم الله. شايف صفرة لونها. ايه ما هي هلا غلينا الحمص. خلص. كمان شوي. انتفى. خالص مية مية. يا سلام سلم. خليني احطها. يلا تبلي. على فكرة فيني كمان احطها فوقها. فوقها؟ فوق الخبزات. لا انا برايي لبيون هنيك. لا عادي يعني فيني. لبيون هنيك انا برايي. ايوه خليهم يتنغنغوا. يا سلام عليك. هلا لبي. ايوه صفي لنا هي المرقه ميمي، صفي لنا الحمص هذا. يا سلام سلم. خدي معلقتين نور. قلبي قلبي قلبي، حركي اللبن، حركي اللبن. ايوه عشان انا عم حاول ما اكسر الخبزات اكثر. عادي عادي، وين ما يتكسر هذا الخبز اصلا. حطيتوا السمنة؟ لك ايه السمنة على النار، يلا عم نستناكي. لسه بدها وقت السمن. يا عيني يا عيني يا عيني عطشت السمنة هلا. بس نحطها على الغاز القوي. ايه اول مرة بتزبط معي، والله اول مرة بتزبط معي انه بدي شغل هداك كمشت المفتاح الصح. لازم اعمل حفلة هلا، لازم اعمل حفلة. اول مرة نور تزبط معي. اعمل حفلة. يا عيني عليك يا نور، بس كان لازم حطينا حمصات معهم. انت هذا الحمص كله على الوش كان لازم خلطناهم. لا ما بيأثر. يلا ما بيأثر. يلا ها لك هيك حبي. ليش انا بحب اتفنن. فنن فنن فنن. حبي هيك هيك بتحس بالشعور. الله الله عليكي. ايه اما كله هيك كان رشرش رشرش حبك يا جميل. حس حالك ما عم تتفنن. رشرش حبك يا جميل. بعدين ما راح احطه كله، حخلي شوي بعد ما احط السمنة كمان احطها على الوش. رشرش حبك يا جميل. لا حبي حطيهم كلهم. ما اخلي شوي كيف جاي؟ لا لا ما تخلي، خلص السمن كله فوق بينحط بينطشطش. ايوه بالنص بالنص هدول نزليهم. يلا بهري لنا اياها هلا. كمية فلفل اسود ميمي. يا سلام يا سلام على المنظر، يا سلام. ايوه هلا شو كتري لها فلفل اسود. يا عيني يا عيني. كمون، كمون بطيبها، يعطيها طعم خرافي. ايه ريحة الكمون بتشهي، لا تقلي لي. الكمون هو بيعطيه، هو اللي هو اللي بيطيب الدنيا كلها الكمون. انا بدون الكمون شو كان صار فيني؟ ما بعرف. حطيتي فلفل اسود؟ فلفل اسود؟ ما حطيتي فلفل اسود ليكو. بدها فلفل اسود هلا وصارت جاهزة. يا سلام سلام. بس السماء ما حميت. حبي السمنة بلشت حميت، والله حميت. حميت. بس انت خلصينا هي. ايوه الترتيبات، يا عيني عليك يا عيني عليك. رش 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 رش. لك رشي فلفل. ايوه سلم دياتك يا نور. يلا بسم الله. ها ايوه ايوه، هون هون الترتيب، هاي الاصوات، هذا الكولاجين. هي كولاجين. هذا له علاقة بكل شيء بالكولاجين، سمن. يا سلام يا سلام على المنظر. بس هي هي الاكلة تغب سمن. ها والله يا سلام سلم، والله شيء بشهي. الله يسلم دياتك. شبكي؟ والله شوفي من هاي البهارات. حطعطسي؟ ايه انت عطستي يعني؟ يا ربي على عطسة شو cute، يا ربي على العطسه شو cute. هي هون يا جماعة السفرة صارت جاهزة. احلى شيء امبارح. بس طبعا يعني هلا ما بدنا نحط بصل لانه نهار باوله. يا سلام يا سلام، الله يسلم دياتك يا نور. يا عيني يا عيني. اما شو تسقيه بتشهي والله. سلامت يداكي. سمعتوا لي العطسه تبع نور؟ انتوا على اساس عم تعطس، على اساس حتى العطسه cute. هذا اليوم اكل هي بدون شيء. ماما هذا اخوك طالع لإلي بياكل حار عادي، كده كمان عم ياكل تسقيه ويقرط فليفله. انه وين المشكلة؟ انت ليش كثير استغربتي؟ لا ماما عم ياكل بدون ولا شيء، بس فليفله. لك دخيل غرتك المنكوشه انت. ايه كده كمان. لك خلص اتركيه اتركيه مستمتع، عم ياكل تسقيه ويقرط فليفله ويشرب كاسه شاي. خلص صار كبير الولد. يا انا. شو كيف التسقيه ادم؟ كيف؟ طيبة صح؟ شو لك دخيل قلبه العيوني انا عم ياكل ويقرط فليفله. شو حارة؟ كول كول ان شاء الله صحة. انا عندي حار كثير spicy. كثير spicy؟ لا. فرجيها شوف. spicy، انا اكلت spicy، اكلت اكل. ايه يقبشني انا. نحزروا شو بيعملوا؟ بياخذوا هي بياكلوا بس من فوق على اساس انه ما كثير حارة، وبس يوصل على الحارة بيتركوها. ماما تعالي معي. يلا. سلم دياتك يا نوش يا عسل، زبطي لي اياهم الابطال. يلا عود كول معلم. بعدين السيارة حبي، هلا عود هلا. انه هيك السر. يلا هلا food time، يلا food time، يلا مشان تاكل. يلا وقت الاكل هلا. يلا ماري العسل تحب التسقيه، زبطي لي اياها لماري العسل. يا سلام عليكي يا ماري، تفضلي ماري العسل. الله يرضى عليكي بشوي. الله يرضى عليكي، الله يرضى عليكي. لك دخيل قلبك يا ماري، انت وغرتك المنكوشه. بدك تحطي انت؟ والله ماري روحي، والله بدها تسكب ماري. اغرفي عشت. شايفين؟ والله شو بشهي. كلها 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 ماما، هي الك. شو؟ اعطيك اعطيك مخلل ولا بندورة؟ شو بده هو كلها؟ لا كثير. فلفل حار؟ خذ هي فلفل حار، والله احلى فلفل. مخلل ولا بندورة؟ لا. بده فلفل حار الصبي، اعطيه اعطيه خليه يبلش بالفلفل الحار. ايه نور بتروق انه بياكلوا مثلها. فيني خبز. ماما هي فيها خبز. حبي هي بدون خبز تاكل هيك. هي فيها خبز already. كأنه أول مرة بحياتنا بنسويها. ها؟ ها؟ إن شاء الله تطول هالغرة بقى. إن شاء الله تطول. دخيل قلبك يا ماري، أنت وغرتك. في قال ماريتا بدها شاي، شافت شاي، بدك شاي؟ انا صبيتكم بس. والله؟ بدك شاي للكبار؟ أنت كمان؟ حتى آدم بده شاي. هلا ليك لما نحن كنا صغار يسمحوا لنا نشرب شاي بس مع الفطور. بس بعدين لا. يلا صبي لهم شوي شوي، نصي نص، نصي نص، نصي نص. لغصيت لأليكس أنا مشان ياكل. طب روح نادي له عم يلعب برا. والله. والله. خليه ياكل وجاي. مو المشكلة أليكس ما بيكون عم يلعب هون، أليكس بيركب السكل وبيروح بيفتل. بيفتل أليكس. إن شاء الله يبين علي. شايفين؟ بياخذ السكل تبعه بيروح وبيلعب هو ورفقاته، بيضلوا بيفتلوا هيك بال compound. هلا بيجي البطل دخيل قلبه أنا، يا عيني على الأجواء الخرافية.